كتهضر معاها؟ علاش انا ديما كنقول لك ما تبقاش تهضر ليا مع الدريات. يوسف يوسف نقولك واحد الحاجه، انت ديما كتجبد المشاكل، ديما كتجبد صداع راسك، وحق الله عارفين كدير صداع راسك. وما تدويش معاها، ما تدويش معاها، انا ندوي معاها انت اللي نقصوك. وصيفط ليها كوكو الزين كدير ما كنت تسوق في هادشي كامل. اها سير سمر هذا تا هو نجيبو امك ولا باك يحكمو، وربا ولا ما يحكمو غادي يقولو هادشي اللي كنقول انا. سير سير الله يمسخك قول امين سير. شوف شوف الله يرحم لك ولد ملا ما تبقى تمرضني وتعصب فيا. انا قلت لك ما تبقاش هضر ليا مع الدريات، هضر مع الدراري كونت في في الدراري وفي الدريات، هضر مع الدراري مع الدراري، ما تهضرش مع الدراري. جاوب انت غير الدراري ما جاوبش لي الدريات. انت كتصيفط لي دابا ميساج كتقول لي حقه ما حقه راجلك راه كان كيهضر معاه. سير سير بعد الله يرحم لك ويسير كتعصب. تفو اش كان كيكوكو الزين دابا انت امي دابا واحد خيتي ما كنهضرش معاها. اجا زياد اج اج ما كنهضرش معاها وكيمشي يتصل بحلو كتبقى صافي كنمشي ميساجات اللي سال لي هضرت كيهضر معاها هو كتب لها الزين كداير لاباس عليك كل شيء ناض عليك. هضرت معايا في هذاك الانستغرام دايره في انا يعني بجوجنا كنقراو ميساجات، ولكن من لقاها بريه هضر يخليها نجاوب انا ما يجاوبش هو. شاد معايا حتى الدري البارح حتى لجوج الليل كنلقى الميساج جوج الليل كيهضر معاها. انت اختي زعما ديري وكل شيء تعصبي فيا امي ستي وحق الله تخدمي هذا كوكو الزين كاع في التليفون واخا في التليفون اه التليفون غيولي في الزنقه وهني كانت حياقه اه هذا كوكو الزين الفن الغياب البي الولد يلا ايش ايش دخل دخل زيد والله كيطلع عليا الدم وحق الله كيطلع عليا الدم ما يغدوش واخا بلاتي بلاتي شوفي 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 امي دابا نشوف شنو يبغى يهضر مع دري يبغي يهضر مع دري انت ما غايبك دير مع دري راجل يدوي معاك راجل حلال راجل حرام هو هو راجل يدوي مع كلشي ما تديرش عليه ما تقوليش ما تديرش مالو ما عندو فمو تا هو يقول الزي الفن الفن مالو مالو اويلي خذنا ما تديرش اويلي هادي زينه هاو هاو شوف حق الله مرضني والله حتى مرضني صحتي داك الراجل كل مره لقى كيدوي لي مع وحده ايوا اختي تيدوي معاه تيدوي معاه ما فهمش على قلبو كشنو شنو قلبو وين شنو انت انا اختي نفوج على راسي حتى انا نفوج على قلبي حتى انا اللي هضر معايا فوجي حتى انت على قلبك حتى انا نهضر مع الدراري حتى انت دوي حتى انا ندوي ياك التليفون هذا والتليفون ولا التليفون حرام حرام انا نهضر مع دري ولا حرام حتى انا نهضر مع دري حشوم راه هو مزوج ولا مزوجه أولا لا مجهود ما تدون عمر شنو سجيد انت مجهود خلاص حسن وقف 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 يا الله انا ضرب يا بنتي ها سمعي يا بنتي لا تزيد سير جيب سير جيب سير جيب يلا سير جيب سير جيب الفراخ واخ دابا انت يا امه سمعيني سمعيني شوفي شوفي هدا زياد ما ما دابا انت يا لقيتي باك يهضر مع شي حد ادوي ولكن شي مازال با دابا راه كبر ماشي مشكل واخا يدوي كان صغير يدوي ما عمر حبسته على شي وحده يدوي معاه على ما عنده في الموش باش يدوي محشوماش محشوماش ما يبقاش فيك الحال انت ما تسمعي كيدوي مع شي حد ما يبقاش فيا الحال لا ما يبقى فيا الحال تيدوي تيهوج على قلبو يقول الزين الكوكو الزين الكوكو البوبو ما شو شافي شوف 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 انا شي قاسم بالله وباقا نحصلو كيهضر مع شي وحده
باقا نحاسوك هذا مع شي وحده ديك الشوهه اللي غادي ندير ليها ما نعاودش لك امي. انا كنقول لك شاهدي حيت دابا فاش هضرت معايا شنو قال لي نجيبو باك ومخ ويشدو على هادشي اللي كدير. شاهدو اش تقول لي؟ يقول لي لا دويتي ماشي مشكل. واش كتعصب فيا واش ما طالع لك طونسيون ولا شنو؟ لا انا نسيت وسولي با قول لي با دابا انت دويتي مع شي وحده واش هادشي مشكل ولا ما مشكل؟ قلت لا انا بنتي ما يدوش هو ما بنادم واش ما يدوش؟ لا ما يدويش هو كيهضر معاها ماشي كيقول لها سلام اختي كي دايره لاباس عليك كيقول لها زين يعني كيهضر معاها بزين يعني بحال مصاحب معاها فهمتي؟ ايوا حتى دابا انت ما زيناش هو ما يقولهاش الزين. انا دابا انا مزينه حتى انت مزينه ما يقولهاش هي الزين هو عجبو الزين تاعها ويلي ومشي نتزوج معاها في النهار الاول هي علاش راه تشتت هذا غتشتو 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 عندك تشتو ماما وحقا زعما كيسحب لي بعقلك بغيت ما والله تبع عقلي والله تبع عقلي وبغي يدوي يدوي راجل هذاك راجل هذاك راجل يدوي مع عمرو في الزنقة في الزنقة منين يخرج من الدار ماشي تاعك منين يدخل الدار تاعك أييييه منين يدخل من الباب من هذا الباب من هنا تاعك من هنا ماشي تاعك هادشي دابا ها ملي يجيو الدريات كيجيبو لي خبار كيقول لي راه كيهضر مع فلانه راه تلاقى مع فلانه في الزنقه راه دار مع فلانه دار مع فلانه يا بعد ما يدير معاك امي و دابا شوفي امي علاش امك تبقى تخلط الضحك مع مع سميتو الصراحه تنقول الصراحه واش من صراحه واش من صراحه انت مواضر خارج الصراحه واش راه عباد الله انا ما ندويش وعلاش اللي ما دواش راه غادي تفرقع غادي يموت راه غادي تفقس الله ما يدوي وقول الزين وقول حبيبتي وقول حبيبتي يمشي يطلق غادي يمشي يقول حزين ويقول حبيبتي يقول يطلقني ملي يدخل عند مابقاش يقول حبيبتي ايوا اختي راه هو البارح راه البارح انا نعسه بيت هنا هو راه داخل الدار بيت في الدار فوق الناموسيه فوق في بيتنا يقولوا كيهضر معايا ديك خيتي حتى جوج الليل يلا تخيلي معايا حتى جوج الليل هو كيهضر يعني مقصر صافي انا نخرج من الدار ويقصر ولا شنو مقصر انت قصري تانا انا هذا بدري انت ما عندكش ما عنديش حق ما عنديش حق نهضر هو عندي حق يدير معاه ما غايب شنو شنو هادشي حشومه عيب عيب كاع عيب والله تاع عيب والله تاع صافي شوف هاي انا امي دابا يلاه هضرت معايا مسح هاد المسج قالت لي خليه يدير سكتي خليني نقول لك شوف انا دابا يلاه هضرت مع امي انت اللي كتقول لي حقا نجيبو امك ولا نجيبو باك اللي غادي يديرو انا يلاه هضرت مع امي كتقول لي لا ما خاصوش يهضر مع الدريات جوج الليل وتا الهضره معاها يقول لها اختي ماشي يقول لها الزين فينا الزين عمرني انا شفت هاد التبريج ديالك كامل وسير سير عندك شي حاجه سير تقديها ما بقاش تعصب فيا ما تاكلش هذا ما تاكلوش حيت هو هذا هو هذا الزين والله تاع العصاب وحق الله اجي حاج بالله حقك وقفي وقفي وقول كلمة الحق دابا اختي يوسف حصلتو كيهضر مع واحد خيتي في الانستغرام البنت الباحثة جوج الليل كيهضر معاها كيصيفط لها ميساجات جوج الليل كيكتب ليها فينا الزين ها هو قال لك انت شي واحد الزين ما ماشي ما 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 واش خاصو يدير ولا ما خاصوش يدير؟ قالت لك لا غتكلمنا من حقه يهضر ويقول الزين وهذا وانت ماشي من حقك تهضري مع شي دري كلاش ماشي غير نهضر مع دري قالت لك ما تهضرش مع الدري ياك قال لها الزين هاد التليفون قال لها الزين في التليفون قال لها التليفون يقول لها حتى في الزنقة كامل على قلبو انت ما زويناش دابا قال الزين برد على قلبو قالت كلمة زوينة قال هو الزين برد على قلبو برد على قلبو وقريبو برد عليه من كاع الزين قلت لها انا واش با دابا ما يبقاش فيك الحال حصلتي قلت لك ما يبقاش فيك الحال دابا وليت تقول لي لا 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 ما يبقاش فيك الحال عندك ما تحصلي كيقول مع شي شيبانية واخا يدوي مع الدار شد عفوز كلي ما با لا قلت لها الزين ولا كفن قال
ليش خصني انا كنغير انت وقالك مع كبرتي داك الشيء مابقاش كتغير انا اختي انا باقا صغيره باقا كنغير انا يلا مزوجه يلا عندي ولد تبارك الله راه وليت ناقش لا وتسير من ديك المرض ديالك سير قالها قال امك انا عارفه ما تقولش هذا الشيء واش عارفه تقول عندك يلا بلاتي جيب لكم الجامعة. شو الزبل